مرحبا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم راح اشوفكم شلون نقطع الكيك بطبقات متساوية. اي مسطرة عندكم عادي تجيبوها وتشوفون ايش قد ارتفاع الكيك عندكم. هنا انا عندي 6 سنتيمتر، كل 3 سنتيمتر اقسمها بالنص، يعني تصير حتى طبقتين من الكيك، ونخلي اعواد مال اسنان هذا الشكل ونفر عادي. هاي انا دا اشوف اللي مبتدئين، بس عادي يعني بعدين تاخذ ايدكم بالتساوي تقطعون. كل ما امشي اشيل العودة وتطلع عندنا قطعتين متساوية. انا هنا صار الوجه كلش عجين على لين كلش، لان هي وحارة وغطيتها لحد ما بردت. هنا أنا طلعت، شوفوا، ست قطع، كل قطعة 3 سنتيمتر. وهسه راح انزل لكم الفيديو شلون راح نحشي الكيكة.